بسم الله الرحمن الرحيم يا مفيد يا مدبر وهو على كل شيء قدير يا منيع يا سميع وهو على كل شيء قدير يا ظاهر يا باطن وهو على كل شيء قدير لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس يا معيد يا مبيد وهو على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب وهو على كل شيء قدير يا حنان يا منان وهو على كل شيء قدير لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس يا ودود يا محمود وهو على كل شيء قدير يا جبار يا متكبر وهو على كل شيء قدير يا مؤمن يا مهيمن وهو على كل شيء قدير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة
اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك، وأنت الباطن فلا شيء دونك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. يا أبد يا سند يا صمد يا أرحم الراحمين يا الله، يا واحد يا أحد يا صمد يا أرحم الراحمين يا الله، يا عزيز يا جبار يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا عليم يا حليم يا كريم يا أرحم الراحمين يا الله، يا تواب يا أواب يا وهاب يا أرحم الراحمين يا الله، يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا أرحم الراحمين يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا قادر يا مقتدر يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله، يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا أرحم الراحمين يا الله، يا ملك يا قدوس يا سلام يا أرحم الراحمين يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ودود يا محمود يا معبود يا أرحم الراحمين يا الله، يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا أرحم الراحمين يا الله، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت، سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، أشهد أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر كل دابة، أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم إن الضحى ضحاك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق المقسط المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الواسع الحكيم الودود المجيد الجليل الكريم الرقيب المجيب الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الحق الوكيل الغني المغني الجامع رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم يا رازق الطفل الصغير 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 يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله يا وهاب يا مسبب الأسباب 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 لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر لا إله إلا الله عدد لمح العيون لا إله إلا الله عدد لمح العيون لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان ذي الجبروت والملكوت سبحان ذي الجبروت والملكوت سبحان ذي الجبروت والملكوت سبحان ذي الجبروت والملكوت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام فإن مع العسر يسرا يا مبيد يا ودود إن مع العسر يسرا يا خالق يا بارئ إن مع العسر يسرا يا سميع يا عليم إن مع العسر يسرا
فإن مع العسر يسرا يا حليم يا كريم إن مع العسر يسرا يا بعيد يا قريب إن مع العسر يسرا يا حكيم يا قديم إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا يا سلام يا مؤمن إن مع العسر يسرا يا ملك يا قدوس إن مع العسر يسرا يا مهيمن يا عزيز إن مع العسر يسرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك يا مفيد يا مدبر وهو على كل شيء قدير يا منيع يا سميع وهو على كل شيء قدير يا ظاهر يا باطن وهو على كل شيء قدير لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس يا معيد يا مبيد وهو على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب وهو على كل شيء قدير يا حنان يا منان وهو على كل شيء قدير لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس يا ودود يا محمود وهو على كل شيء قدير يا جبار يا متكبر وهو على كل شيء قدير يا مؤمن يا مهيمن وهو على كل شيء قدير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب
وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى، ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم، فلا أحد أعرف بحقك منك. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك، وأنت الباطن فلا شيء دونك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. يا أبد يا سند يا صمد يا أرحم الراحمين يا الله. يا واحد يا أحد يا صمد يا أرحم الراحمين يا الله. يا عزيز يا جبار يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا ذا الجلال والإكرام. يا عليم يا حليم يا كريم يا أرحم الراحمين يا الله. يا تواب يا أواب يا وهاب يا أرحم الراحمين يا الله. يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا أرحم الراحمين يا الله. يا ذا الجلال والإكرام. يا قادر يا مقتدر يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا أرحم الراحمين يا الله. يا ملك يا قدوس يا سلام يا أرحم الراحمين يا الله. يا ذا الجلال والإكرام. يا ودود يا محمود يا معبود يا أرحم الراحمين يا الله. يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا أرحم الراحمين يا الله.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب سبحان الرؤوف الرحيم اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما إنك على كل شيء قدير لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم إن الضحى ضحاك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق المقسط المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الواسع الحكيم الودود المجيد الجليل الكريم الرقيب المجيب الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الحق الوكيل الغني المغني الجامع رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم يا رازق الطفل الصغير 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 يا مغني البائس
الفقير يا مغني البائس الفقير. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا وهاب يا مسبب الأسباب. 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 لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان ذي الجبروت والملكوت. سبحان ذي الجبروت والملكوت. سبحان ذي الجبروت والملكوت. سبحان ذي الجبروت والملكوت. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فإن مع العسر يسرا. يا مبيد يا ودود إن مع العسر يسرا. يا خالق يا بارئ إن مع العسر يسرا. يا سميع يا عليم إن مع العسر يسرا. فإن مع العسر يسرا. يا حليم يا كريم إن مع العسر يسرا. يا بعيد يا قريب إن مع العسر يسرا. يا حكيم يا قديم إن مع العسر يسرا. فإن مع العسر يسرا. يا سلام يا مؤمن إن مع العسر يسرا. يا ملك يا قدوس إن مع العسر يسرا. يا مهيمن يا عزيز إن مع العسر يسرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك. أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء. فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. حسبي الله لا إله إلا هو عليه
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك.